السلام عليكم، صباح الخير، كي دايرين؟ كنتمنى ان شاء الله كلكم تكونوا بخير وعلى خير. مع فيديو جديد اللي بديت لكم من الصباح. غير نضت فطرت وخرجنا انا وبنت خالتي، جينا للمدرسه ديال بنيتاتي لان انا بناتي ما كانوش خداو الريزلطه ديالهم. دازت الحفله وكلشي، وكنت قلت لهم مابقاش نقدر ناخذ، قالوا لي فوق ما كان يا 2 يا 3 يا 4 يا 6، المهم فوق ما بغيتي اجي وما مشيتش صراحه. لدابا عاد مشيت، داكشي علاش قبل صورت لكم راني زعما غادا في الطريق ديال المدرسه ديال البنات، وخديت لهم البلتانات ديالهم والصراحه فرحوني. جابوا نقيطات اللي هما زوينين، شفتهم الصراحه ما كنتش بغيت نفتحهم نشوفهم، ولكن بنت خالتي هي وسي الكوتبي حلوهم، شافوا النقاط وما بغاوش يقولوا، ما بغاوش، قالوا لي عرفتي شنو، خليهم يحلوهم حتى اللي هما براسهم ما قدوش يصبروا. معليش هبطي واحد الدوري، ما قدوش يصبروا وقالوا لي وسي كوتبي قال لي اش حاجه تمروه، جابت 8 فصله شي حاجه ما شاء الله عليها. مشي بنت خالتي صافي قبضت الاخرى وحلاتها. غادي الدوري من هنايا وصافي. المهم قالوا لي شو سميتو النقيطات ديالهم ما شاء الله، جابوا نقيطات يعني في المستوى، وانا صراحه كنت ديجا وعدتهم الا جابوا نيشان، الا جابوا نقاط زوينين فاكيد غادي نشري لهم. تنهضر واخا غادي نجيب، الا جابوا نقيطات زوينين والله الا الظل غادي نشري لهم شي حاجه اللي غادي تكون عجباهم. ومسخت الوالدين كيتعاندوا معايا، مسخت الوالدين كيتعاندوا معايا وجابوا النقطه. دابا انا خصني نمشي نشري. والله الا ايوا المهم خصني نمشي نشري لهم ان شاء الله باذن الله داكشي اللي بغاو. الصراحه كنت قلت لهم انا اللي جاب نقيطه زوينه غادي نشري لها بسكليطه، دونك دابا خصني نمشي نشري جوج بسكليطات على وعدي وسعدي، وحده لزينب وحده لمروه. وفي نفس الوقت الا ما خديت لهمش راه غادي ما يعجبهمش الحال، حيت انا ديجا موعداهم، وهذيك كتبقى شي حاجه كتشجيع، يعني كتشجعيهم كتعطيهم لونفي يقراو عاوتاني، وباش يتشجعوا ان شاء الله عام الجاي عاود يدخلوا بواحد الطاقه بواحد الشحنه للقرايه ان شاء الله. حاجه وحده درت له، بغيت نعرف غير حاجه وحده، واش هاد النقاط هادو واش جابوهم على دراعهم؟ قال لي قسما بالله انا بيدي اللي كندخل النقاط، والله العظيم داكشي اللي جابوه هو اللي كيتحط لهم، راه ما كاينش يعني ماشي زعما زايد غير نقطه ولا نص نقطه، راه هادشي كله على رقبتي انا. قلت له يعني قال لي لا كوني هانيه، راه بناتك في تحسن، وحتى انا الحمد لله لاحظتها فاش درت لها السوايع وداكشي. لا زينب ولا المروه ما شاء الله، حتى ديك اللي كدير لهم السوايع كتقول لي راهم زعما الحمد لله كيفهموا ذكيات، يعني دغيا كيهزوا، اللهم لك الحمد تبارك الله عليهم. الله يكمل على وليدات الناس كاملين ان شاء الله بالخير وبالنجاح، واللي نجح مبارك مسعود، واللي ما نجحش غنقول له ماشي هذه نهايه الدنيا، اكيد عطي راسك عاوتاني فرصه واحده اخرى وقرا وشحن راسك بواحد الطاقه ايجابيه، وان شاء الله ما يكون غير الخير. اللي كيتعلم يتمشى خصو يطيح باش فوالا اللي كيكون بحال البيبي صغير راه كيتعلم ايطاب باغ ايطاب، يمشي بشويه يحبو يوقف يطيح جوج خطوات هذا، وكيطيح وكيتقصح ويبكي ويولي عاود ينوض عاود يطيح. وواحد دائما ينوض راسو براسو، ما يتسناش شي حد يولي عاود يعاونو باش ينوض، لان الا تسنيتي شي حد يعاون كتبقاي حياتك كامله كتكي على شي حد يعاونك. ولكن دائما انتينا كوني راسك براسك وكوني قويه، سواء كنتي ولد او لا كنتي بنت، حيت غادي دائما تكوني كتعتمدي على راسك في بزاف ديال الحوايج، وغتكون حتى شخصيتك قويه. ما تسنيش واحد اخر يجي يعطيك واحد الراي اللي ماشي هو ديالك، واللي انتينا ما تقديش تكوني قاده ديري، وانما ملي كتاخدي انتينا واحد ديسيزيون واخا تكون شويه صعيبه تقدي توصلي لها بلونفي ديالك توصلي لها. فالله ينجح جميع وليدات المسلمين، والله يسهل على كل واحد، ويا ربي اللي يشد الباك يفتح في وجهه بزاف ديال الحوايج، اللي يقدر يشق طريقه عاوتاني لمسار واحد اخر، والله يسهل علينا كاملين حتى حنايا كامهات. الله يعاوننا على وليداتنا، راه كنضربوا عليهم تماره وكنبغيو نشوفوهم احسن منا اكيد. هادشي علاش كنبقاو دائما كنضربوا عليهم تماره وهذا، فما غاديش تمنى شي حد شي حاجه خايبه، ولا بالعكس غتمنى غير الخير باش ربي يعطيك تنتينا ليل كل وليداتك الخير. غادي نمشي نشوف فين غنشري لهم بسكليطات. هادشي كله راني فرحانه، ولكن غنشري جوج بسكليطات. ولكن يستاهلوا مساكن، حتى هما يعني عطاو كثر، سورتو عام اللي فات ما كانتش القرايه ودخلوا
ودخلوا يعني للمدرسه، وكنت كنحس بهم بانهم خايفين، يعني بحال ماشي جهدهم انهم يعطيو، ولكن الحمد لله يعني واخا الاول كانوا شويش مدعدعين ولكن كوميم عطاو. وسورتو يعني ملي كتكون نقطه في الدوره الاولى مثلا شو سميتو كتكون 7، حيت في الدوره الاولى كانوا جابوا 7 فصيله شي حاجه، المهم كانت عليا 8 يعني، ودابا 8 يعني راهم عطاو زادوا ماشي هبطوا ولا شي حاجه، والحمد لله على كل حال. وغنقول لكم خليكم معايا. دزت بعدا السونتر هو الاولاني، راه خدامين كيركبوا في لاكليم. عندك تمشي طاح عندك تمشي طاح. زولوا التلفازه راه هي فين راها، قلت له ما عندك تمشي طاح. الفوق فين غادي تركب، كنا باغيين نركبوها هنا تحت من شو سميتها النافذه. واخا من النافذه ساعه 6 نخرجوا، ساعه ما لقيناش كيف نديرو. عندنا تما هنا كاين الاشهار برا، مابقاوش كيديروا يصوبوا داك النحاس وداكشي، دونك غادي تجي تما شي مشكل. غتسمعوا الصداع والهراج. ها مولات الصداع، ها مولات الصداع. شو كي كدير، شو كي كدير، شو كي كدير. غادي نجلسو دابا نتغداو البنات. المهم غادي لا النهار الدجاج مع لي فخيت، وبصحتكم وراحتكم حتى نتوما غديوتكم. والله العظيم هذا واعر. هذا كنا البنات في هذا بالضبط، هذا اللي شاده انا 52 درهم الكيلو. الميزان شوف على حسب. ماما ولي لا الصح مقيتي، لا تكون في واحد 40 50 40 50 برك. ماما ما نشريوش كاع المرة. النعجه فين هما العيال؟ راهم لي واقيلا غيكونوا هادو كلهم كبيشات. جيم بوكو دائما كيديروا لهم نفس الثمن. انا 2 دائما كيلعبوا ما بين 45 درهم حتى 45 درهم. دابا نورمالمون راه كيقول لك كاين شويه الغلا، وكاين كبيشات زوينين. كبيشات زوينين والله، الا كبيشات زوينين ما شاء الله. يلا نشوفوا لهيه. عرفتي جينا المرجان غير ناخذوا شي حاجه وحنا يبان الكبيشات مع هازين معنا البنات. يلا نمشيو نشوفوا الكبيشات يلا. هادو غير الخرفان، هادو صغيورين. ماما خذي لي هذا. الناس واش عند بالك لعبه؟ طلعت لك والله الا تربي، والله الا باغا تربيه ماشي تعيد به. هضراتها بالعربيه. سنتي والله الا هضرتها بالعربيه، درت لها ماما هذا. On le ramène avec nous en France? Non. Et on le met où dans la valise? لا قطعي له بلاصه في الطياره. والله لا. يلا اجي هذا خدام كيهضر مع هذا اللي كيبيع كيسولو. شوفوا هذا غنوريكم واحد واعر. شوفوا ها هو. تسناو هذا ما عجبنيش. فين هو؟ هذا اللي وجهه كحل راه هو. ماما ها هو شي شحال مزيون عجبني اللي وجهه كحل. هادو اللي هنايا دايرين 49. شنو هادو سرديين ياك؟ سردين لا خص. حيت هادو سرديين ماشي بلديين، هادوك اللي بلديين. هادو ماشي زوينين.
ماشي زوينين مزيانين. حسنا نمشيو للصدام من هنا ولا ناخذوا غير من المرجان حتى حنايا ونهنيو راسنا ياك. صافي حنا غادي ندخلوا دابا المرجان، ناخذوا غير الحليب وليكوش الدراري. فيت في فيت فيت Attends qu'elles aillent les voitures. والله زوين. مزيونين. Kenza stop, il y a les voitures. ولكن هذوك سردين كي قلت لك ماشي بلديين. زوينين لا الناس كيعيدوا بهم. عاد تمشي للسوق حاط الصدور تحمق راسك. شنو قلت لكم؟ شنو قال لكم امال؟ الا درتو لي بيتيز نرجعوا دابا ندخلوا بحالتنا. هادو كيديروا 9 دراهم فيهم بانيو وشبكه. هادو فيهم 3 كيديروا 16 درهم. هذا بانيو بوحديتو 10 دراهم. هادو ب 17 درهم فيهم 3، فيهم واحد كبير واحد موين واحد صغير وفيهم لي كولور. كاين هذا 2 بانيوات كبارين هما فيهم لي كولور دايرين 29 درهم. كاين هذا بانيو صغير موين وسط موين 25 درهم. وكاين هذا فيه الغوز وهذا البيستاش او لا فيربو كيدير 39 درهم. فيه بانيو كبير بانيو موين او لا صغير وسط الكبير. كاينه هاد الباله كدير 29 درهم. الشطابه بالعصا ديالها اللي كطوال وتقصر 45 درهم. هاد لي طورشون هادو فيهم 3 ديال بياس 19 درهم. هادو شحال فيهم؟ فيهم 3 ب 34 درهم. شوفوا هاد الجهه هادي فيها دخلوا هاد الصبيبطات ب 89 درهم. صراحه مزيونين عجبوني. هادو صنادل الميكاب 79 درهم. هاد البلاصه ديال الدراري الصغار. سعود 60 درهم. Tous les adolescents soir du département d'Anna Textile Position 1 sont demandés la section marchandises. Tous les adolescents soir du département d'Anna Textile Position 1 sont demandés à la section marchandises. على المسؤولين عن جميع أرض الاتحاد طالب مستقبل الاستلام. 99 درهم. المسؤولين عن جميع أرض الاتحاد طالب مستقبل الاستلام. هذه 59 درهم. المهم هانتوما البنات كاسين البنات بعدا في الشاريو. المهم خديت هذا غير السونتر هذا وكلينكس وهادو سوبالا للدار. صافي البنات خداو هاد التخربيق هاد الشيء. هادشي راه غير تخربيق هادشي السقاطه. هاد ام هادشي. خدينا الحليب العادي خديت سنيده والسكر اوريو البنات ليكوش الحليب ديال امل هذا ضروري خصها هي وشيبس. وهادي ما نعرف شنو هادي سنايد وهادي راني وريتها لا انا ما عرفت شنو هذيك اصلا. فيها شي حاجه يمكن السكر. فيها سوربريز. صافي هادشي البنات اللي جينا على مسبتو. اغلبيه شنو جينا في هادشي كامل السكر وليكوش والحليب والسوبالا صافي. وداكشي الاخر بقى كيتهز وسنيده تسنيده. كل وحده عزلت شي حاجه. حنا عزلنا شي حاجه.
والله العظيم. ايوا صافي دابا غاديين بحالاتنا. ماما علاش ما بقيناش اوه زنوبه، يلا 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 زيد زيد زيد. علي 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 علي. يلا مروه يلا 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 سير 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 سير. يلا يلا يلا. فين هي كنزه؟ اوه اوه كنزه، يلا اجي اجي اجي. برافو. يلا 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 زيد. برافو. اوه كنزه. يلا سير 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 عند زينب ومروه. يلا يلا راه سبقوك. يلا برافو. صافي. فين هي زينب؟ وفتينا فين غاده؟ شوف فين دخلات. عرفت سالت انا نعاود بصح. بشويه بشويه بشويه. لا غير بشويه غير بشويه زين. عند بالك راكبه في العود ديال بصح. انت غتدخلي في المراه. Du coup, je vous retrouve ici. On a tardé un petit peu au salon, comme je vous ai dit. Du coup, là, on va vous présenter un petit peu tout ce que ma mère a acheté. Quelle est ma mère ou la Senti Chérie? كاينه شي حاجه ديالي اعلى. acheté وصافي. لا خليها سيري. Non, trop tard. Wahed, Du coup, je vous retrouve ici. Il est un peu plus tard. Là, il fait déjà bien nuit. Même si au salon, je vous avais dit qu'il faisait nuit. Là, vraiment, il est très tard. Mais j'ai quand même. On a pris la décision toutes les deux de vous filmer un petit peu les petites choses qu'elle a trouvées, que ce soit ma mère ou ma cousine. On va vous partager ça avec vous. Donc, c'est le magasin où on a été juste avant. Je vous l'ai filmé de toute façon. Et puis, bah, on va commencer tout de suite. اختي عين نترجم للمتتبعات ديالي بعدا. كاين اللي هنايا كيعرف غير الهولنديه، كاين اللي كيعرف غير الاسبانيه، كاين اللي كيعرف غير الالمانيه. تبارك الله. زعما انا حيت غنهضر معاهم بهاد اللغات. المهم الغزالات ديالي مشينا كنا شفتو درنا جوله عند سعيده، وفي نفس الوقت خالتي خدات شي حوايج من عندها، وتا انا خديت شي حاجات غادي نشاركهم معكم. ومهم معايا امل غتصور هذاك الشيء ديال ماما، وتا انا غنشارك معكم داك الشيء ديال ماما اللي هي خالتي. اي يلا غادي نبداو ان شاء الله باذن الله. يلا باش نبداو هذه الكوكوط. يلا سير. Là, c'est une cocotte. هذه واحد الكوكوط. Et le prix 600 درهم. 600 درهم. 600 dirhams, donc 60 euros. Et je sais pas déjà la capacité. Ah oui, bah, la capacité كبيرة ما عرفتش فيها شي 10 litres. لا فيها 8 ياك خالتي. 8 litres. Donc, et en inox je pense même. ديال كينزو ماركه ديال تركيا، شي حاجه اللي هي زوينه بزاف. وقالت بان اللي خداوها من عندها كلهم شكروها، وكيوليو يعاودوا ياخذوا مثلا اللي خدا الصغيره كياخذ الكبيره، واللي خدا الكبيره كيبغي ياخذ الصغيره. وفيها لي كولور بالنسبه لهاد البلاصه هذه، فيها الاحمر وفيها الكحل. دونك خالتي اختارت هذه، عجباتها هكا في الاحمر، وهي غتجربها وتقول لنا الراي ديالها ايها. D'abord, pas tout de suite. Donc voilà, ça c'est une marque turque, comme elle expliquait ma cousine pour ceux qui ne comprennent pas l'arabe, une marque turque. Et la qualité elle est vraiment top. Ah ouais. لا خليه. Non, قلت لك تختار. لا خليه. يلا. انا غنخليه عندي. المهم غادي ندوزو لحاجه واحده اخرى. الحاجه الثانيه اللي هي هذه دايره بحال الشكل ديال المقيله، وهي جايه على شكل طويجين حليوك. حليوك، وفيها هكا الخيطيه ديالها ديال البزاج. هذه زوينه بزاف البنات. حيت ديجا انا هذه عندي المقله ديالها، راه كندير فيها لي كريب. عندي المقله ديال 7 وجوه، عندي المقله الصغيره والكبيره، وعندي الطنجره ديالها الغارقه، وعندي شي حاجه واحده اخرى عاود
المهم ديالها. المهم راكم كتشوفوني بزاف كنستعمل بحال هادو صراحه زوينين بزاف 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 وما كيلصقوا ما والو. واخا كتشوفوا هذيك لي كريب ديالي من هنايا ولات حمراء راه ما كتلصق ما والو، هذيك غير اللون ديال العافيه اللي كتعطيها هذاك اللون. دونك هذه الثمن ديالها كان كيدير يمكن 25 فوالا 25 فرنك. Donc ça c'est un plat que ma mère a acheté aussi, c'est une sorte de poêle yoke un petit peu comme ça. Donc comme elle disait ma cousine, elle a déjà essayé et elle a validé que ce soit la petite que ça me pour les crêpes en crêpes ou voilà, ou celle qui est plus profonde, la qualité elle bouge pas et pour le prix c'était à 250 dirhams. Et il y a le couvercle aussi. حاجه واحده اخرى اللي هي هاد العصاره هذه العصاره ديال التشينا البنات كيف ما كتشوفوها. هذه ماركه عاديه يعني ماشي شي ماركه اللي هي سبيسيال ولا مهم عاديه ويعني ماشي شي ماركه معروفه والثمن ديالها كيدير 130 درهم. هذه عصاره هكا ديال راها ديال الضو وديال التشين. يلا ترجمي. Traduction. Du coup ça c'est un presse-agrumes électrique. Donc ça, comme elle disait ma cousine, c'est pas une marque connue, mais elle est de bonne qualité quand même. Et celle-ci a été vendue à 130 dirhams. Voilà, pour presser les jus d'orange, les bonnes oranges du Maroc. Je vous raconte même pas comment que c'est trop bon. غادي نوريكم جوج غادي نوريكم جوج ديال هاد السويليات اللي صراحه زوينين. هادو البنات فيهم الديكور واعر، فيهم المرايه هكا في الوسط وفيها هاد لي ديتاي هنايا في الجناب، ولكن هادو ما غاديش نقول لكم بانهم شي ماركه. علاش؟ لان هادو البنات ديال اكسيون وكتعرفوا السلعه ديال اكسيون يعني الزواق اكثر من فوالا الزواق اكثر من كلشي وتقدر الحاجه تصدق لك. المهم هادو بالنسبه لكم كتعرفوا اكسيون اكيد كيكون الثمن فيه اللي هو رخيص بزاف، ولكن بحكم انهم هما كيدخلوا هذا الشيء للمغرب وتابعوهم يعني الديوانه وتابعوهم الترونسبور وباش كيحولوا الاورو وداك الشيء فاكيد كيتقام عليهم شويه غالي وسيرتو ثقالين. دونك هادو الثمن ديالهم كان كيدير 4000 ريال 200 درهم باش كان الثمن ديالها كدير الوحده. دونك خالتي خدات جوج وحنا كتشوف. يلا ترجم. Du coup, bah, ça, je pense que vous avez déjà vu dans un de mes hauls, quand vous avez fait les hauls Action. Donc ça vient tout simplement de chez Action, mais en fait au Maroc, que ça met en bouton. هذاك الشيء علاش قلبت. Ok. On m'a tourné chez la caméra. صافي لا غير وريكم زعما راه جوج. يلا كملوا. Du coup, ça vient de chez... Du coup, ça vient de chez Action, comme vous connaissez. Ma mère, elle en a déjà acheté plusieurs en France. Et là, en fait, dans la boutique, la dame ramène les produits de chez Action et elle les revend en fait ici au Maroc. Et ça, pour le prix à l'unité, c'était 20 euros 200 dirhams. Ils sont très jolis, enfin, ça, il y a rien à dire. Qualité chez Action, les arrivages, enfin, les finitions, tout est vraiment trop joli. حاجه وحده اخرى اللي هي زوينه وسبيسيال واكيد غادي تعجبكم هي هاد المقله هذه البنات اللي بزاف ديال الناس حاليا ولاو كيستعملوها في البايله في الا بغيتي تشوي شي حاجه فوالا بغيتي ديري بها اي حاجه كتصلح لك. وانا صراحه مازال ما خديتهاش. هذه ماد ان ايطالي شي حاجه زوينه ديال الطاليان وثقيله وحتى هي ما كتلصق ما والو زوينه فيها لي كولور فيها الحمر وفيها البيج وفيها النوار وفيها الكري. بالنسبه لهذه غنقول لكم كيفاش كتحل هكا كيف ما غايبان لكم. من هنايا فيها هادو ديال الشوا، من هنا جايه هكا فيها بحال الدريجات. اكيد معاها هذه ديالها الجوان ديالها كتحط هنايا باش ملي كتسدي عليها كتشد النفس يعني ملي كتشدي عليها هكا كتلصق اصلا ملي كتجي فوالا كيطيب حتى ملي كتجي تحليها راه حتى كتسمع الطق عاد كتحل. بالنسبه لهذه الثمن ديالها كنظن كانت كدير شي 300 درهم على ما اظن. الا ما كانش 300 غتكون داك 330. المهم حنا يمكن خديناها ب 300 على ما اظن كنت ما بقيتش عاقله على الثمن. Donc ça, c'est une sorte de poêle que ma mère a acheté et qui se fait beaucoup en ce moment. C'est les poêles un petit peu façon grill. C'est parfait pour cuire des gros morceaux de viande, des choses comme ça. Donc il y a une partie comme ça grill et il y a une partie un peu plus style plancha. Vous avez le joint qui est fourni avec pour mettre tout autour pour que vraiment la cuisson de la viande ou même du plat que vous allez faire, ça cuise vraiment en profondeur. Et ça pour le prix, Chabana يمكن 300 ولا 350. Ouais, entre 300 et 350 dirhams. انا كطيبي من هنا ومن هنا Elle est réversible. En gros, vous mettez la nourriture quand vous avez cuit la première face.
une fois que vous avez cuit la première phase, vous pouvez juste retourner comme ça et ça cuit la deuxième. Et ça c'est top. Une fois que ma mère l'aura essayé, pareil, on vous dira des nouvelles. تجربوا ونقول لكم واش كتصلح ولا ما كتصلحش. حاجه واحده اخرى اللي هي هاد المقله هذه اللي حتى هي زوينه وثقيله ما شاء الله. المهم صراحه انا هذا النوع ما مجرباش، ولكن شي حاجه اللي هي شكراتها بزاف وحتى الثمن ديالها شاكر راسو براسو اصلا. يمكن هذه كان الثمن ديالها كدير شي 250 درهم باش حسبتها لنا. ما درتيش عليا بزاف. ايوا حيت ما عرفت ما نقدرش نعطي عليها اكثر من هكا. Donc là c'est pas une sorte de grosse poêle assez profonde quand même. Donc ça pareil, elle a pris ça pour au lieu d'utiliser l'autre, comme ça au moins celle-ci si elle veut cuire juste des choses assez rapidement, celle-ci elle ferait l'affaire. Et ça même شحال هذا قلتي؟ يمكن 250. قلتيها في الاول ما عقلتش. لا قلتها بانك دير شي 250 درهم على ما اظن، ولكن هذا هكا 250 درهم. Donc normalement c'était 250 dirhams. Après vu que le prix n'est pas indiqué dessus, on se mélange un peu les pinceaux. ولكن هي Ça dépasse pas 250 dirhams. كاين هنايا البنات واحد الفاز اللي هو سيمي كريستال، شي حاجه اللي هي زوينه واخا تعتاز عليها هادو ديال الفاز لان كدير فيه بزاف الورد معايا. بدريه بشي حاجه سميتها الورد الحي كتموت عليه. وهذا الفاز هذا الصراحه مزيون بزاف، كيتحط فوق طبيله ولا المهم فين ما هي باغا تحطو. ثقيله بزاف وسيمي كريستال كيف ما قلت لكم. وهذا كان الثمن ديالها كدير 120 درهم. 120 درهم باش كان الثمن ديالها كيدير. لا غير 16. لا 120 درهم باش الثمن ديالها كان كيدير. Du coup, ma mère a craqué pour ce magnifique vase, comme vous voyez, semi-cristal. Semi-cristal. Vraiment de la qualité. Le verre est vachement épais. Le design est très joli. Et comme disait ma cousine, ma mère, elle adore les fleurs. De toute façon, vous avez vu dans tous les hauls qu'on a fait, elle achète beaucoup de choses en verre, de choses en cristal. Du coup, elle a craqué pour ce vase-ci, pour le mettre chez elle, tout simplement. Il est vraiment très joli. Pour le prix de Chagouna de 120 dirhams, 120 euros. كاين واحد اخر اللي جاي بحال هذا الشكل هذا اللي حتى هو زوين وثقيل بزاف. دونك هذا اللي غادي يزيد يعمر بالديسير. اش غنقول لكم غادي يزيد يتقال. هذا صراحه غيكون زوين. انا غير شفتها هزات وقلت لها شي حاجه بالديسير غادي تجي واعره فوق الطبله. حتى هي سيمي كريستال والثمن ديالها كيدير 200 درهم. Donc là, elle a pris un. Voilà, celui-là il est vraiment trop beau et ça lui servait pareil pour mettre du coup tous ses desserts dans sa maison. صافي سالينا دابا الحوايج اللي خدات خالتي. الحوايج اللي خدات خالتي ساليناهم. وهذا الشيء غتقولوا علاش خالتك كاينه في فرنسا وهذا الشيء شاريه واش غتديه معاها ولا شي حاجه. لا ماشي هكاك. هذا الشيء خداتو علاش؟ لان هاد المره هذه جات في الطياره وما جابش معاها بزاف د الحاجات. وعندها هي دارها هنايا وكتبغي تشري. ملي كتشوف شي حاجه هكا كتعجبها كتبغي تشريها لدارها. هذاك الشيء علاش. وصافي هادشي هي اللي خدات. ما كرهاتش انها تشري بزاف د الحاجات ولكن ما كتقدرش تخرج حيت كتقول لي مود الصهد عندكم وهي باغا تخرج وتشري ولكن كتقول لي الصهد ما فيا اللي يخرج. صافي ستوب يلا طرشي. Du coup, là, ma mère, c'était tous les achats que ma mère a effectués. Donc, elle a acheté ça pour elle, pour sa maison. نقاله كتنقل مني غير كترجم. انت قلتي ترجمه وما قلتيش نجيبو ترجمه نخرج داكشي من عندي. انت ترجمه كنترجم. Du coup, elle me taquine parce qu'elle dit que en fait ma vidéo à moi, je fais que la traduire ce qu'elle dit. Mais en même temps, c'est facile. Donc voilà, là c'est le petit achat qu'elle a effectué ma maman pour chez elle. Vous avez vu, elle a pris vraiment des jolies choses et en plus des choses pour pas très cher. Quand on compare par exemple aux choses qu'on trouve nous en Europe, surtout en France, un vase comme ça vous ne trouverez jamais à 12 euros par exemple, c'est impossible. Donc voilà, c'était un petit peu les achats que ma mère a fait. Maintenant on va passer à ce que Asma a acheté. وهادشي علاش قلت لكم ولا هادشي علاش كنديروا هاد الفيديو هكا لان دايرين جوج ديال الكاميرات. هادشي دايرين جوج ديال الكاميرات يعني هي غتحط لا فيديو عندها وانا غنحط لا فيديو عندي. دونك داكشي علاش هي كتهضر هكا باش الناس اللي عندها حيت انا كتبعوني اكثريه بالفرنسي. وداكشي علاش انا عاود كنهضر هكا باش اصلا نديروا تماره وحده نجمعوها فيديو واحد. وميم حتى الامبيونس ما عمرنا ما بغينا نصوروا شي حاجه اونصومبل. بغينا نصوروا شي حاجه اونصومبل ما كاينش الوقت وهي خاصها تمشي. عندي لا القصيره وكنا باغيين نديروا لكم تحديات وشي فيديوهات شي حاجه تضحككم ولا هذا ساعه ما كتبش. ولكن ما شاء الله مازال ايام الله طويله فين نتلاقاو ان شاء الله باذن الله. يلا ترجمي. Donc là, vous expliquez ma cousine comme quoi on a fait. Non, si on vous parle en deux langues différentes, c'est parce qu'en fait, ma cousine, juste en dessous, elle a son appareil photo qui permet de faire sa vidéo à elle. Et moi, il y a le mien juste au-dessus. Et on a dit qu'on allait faire une vidéo ensemble où on présentait les achats qu'on a fait aujourd'hui ensemble. Parce qu'on voulait tourner en fait tout simplement une vidéo ensemble, mais on n'a pas eu le temps.
pourtant, on a des idées et tout, on voulait faire des choses, changer un peu des routines et tout ce qu'on fait, ou même que ce soit les vlogs, tout ce qu'on fait à l'extérieur. On voulait faire une vidéo qui fasse rire, en fait, qui vous fasse rire. Et du coup, on n'a pas eu le temps, parce que j'ai pas beaucoup de, comme je vous ai dit, j'ai pas beaucoup de vacances. Du coup, c'est pour ça, on a dit qu'on allait, au moins on est ensemble là, on a dit qu'on allait faire ça ensemble. Mais... صافي المهم انا كيف ما كتشوفوا البنات Attends, بديت j'ai pas انا لا عرفتي علاش زربت عليا حتى عاد دير لي قطعي كوبي والله ما قطعه ما عندي بغيتي تقطعي عندك الله يعاونك يلا كملي عندك. Du coup, voilà, elle parle en arabe parce qu'elle a. Elle parle en arabe parce qu'elle a. Bah, du coup, sa communauté, bah, c'est plus du Maroc. Et moi, je parle en français parce que ceux qui me regardent, bah, c'est plus la langue qui est parlée en français. Voilà. C'est bon, t'as le feu vert, tu peux continuer. انايا كيف ما كتشوفوا خديت هذه البنات اول مره غادي ناخذها. هذه ماشي كابوتشينو ولكن كتشبه لها، هي خضراء لاتي ماتشاتو. فوالا، وغادي غندوقها اول مره وغادي نعطيكم الراي ديالي عليها حيت ما كاينش عندها لا ميم شوز. ولكن ما عرفتش تقدر تكون بدله ولا شي حاجه، والثمن ديالها كدير 55 درهم عكس انني كناخذها من مرجان ب 70 درهم. يعني ناقصه فيها ما عرفتش بالضبط 8 يعني 16 حبه فيها. ناقصه بحال نقولوا 15 درهم من مرجان. Bon, là, je pense que vous avez compris, elle a pris des dosettes pour sa machine à café. Donc, elle a l'habitude de prendre des cappuccinos. Et là, elle a pris du latte macchiato. Ouais, je cherche 55 بلاصه 70. Donc là, elle a pris ces dosettes-là. Il y en a 8 de chaque, parce que c'est lait et café. Elle a payé ça 55 au lieu de 70. Donc, ça valait le coup. Elle qui boit du café. صافي وهادو هما اللي كنت غادا غنتسطى عليهم. ما تنسيش ملي تجي ترجمي قولي لهم بانها كانت غتسطى عليهم. صافي هادو البنات اللي صراحه حمقوني وكنت دائما كنقلب عليهم كنقول فين غادي نقدر انني نلقاهم، وكنمشي بزاف ديال هكا لي ماغازان اللي كيبيعوا هادشي بالماعن وما كنلقاش هادو. ولقيت عندها هاد ليمون ولقيت عندها جوج هما اللي لقيتهم وانا نطيرهم لا صافي غيعطيوهم لي. قلت لها اون فوا يدخلوا لك غادي تولي تعاودي تصوريهم لي وتخليهم لي باش نقول لك راه خليهم لي. خديت هاد المول هذا وراكم كتعرفوا هادو اللي دايرين دابا حاليا ضجه، والصراحه حتى اللي كيخرجوا فيهم زوينين. يعني الديكوراسيون ديالهم كيجي زوين، كيكونوا مديكورين راسهم براسهم. المهم هنا كيف ما كتشوفوا دايره بحال هذا الشكل هذا. يعني ملي كتقلبيها كيجيو هاد لي بول كاينين هنايا كتجي هكذا مخططه من هنا وبحال هذا الشكل هذا. ماركه ديال تركيا هذه وثقيقين ما شاء الله. وحتى ملي كتجي ديري فيهم الكيكه ولا هذا ما كديريش بصفه نهائيه، ما كدهنيهم ما حتى حاجه. يعني ما تخافيش انها تلصق لك. وبالنسبه للثمن كي قلت لكم كدير 150 درهم. Donc là, pour ce moussi, elle a failli perdre la tête. صافي طرجلتيها برافو عليك. Du coup, elle cherchait ces moussis, ils sont vachement demandés en ce moment. Du coup, elle les a trouvés chez cette dame-là, chez qui on a été. Et du coup, voilà, c'est pour faire ces gâteaux, parce qu'elle, je sais pas si vous la suivez sur YouTube, elle fait beaucoup de recettes. Et dans ses recettes, elle fait aussi beaucoup de gâteaux à chaque fois avec des ingrédients simples, des choses que tout le monde a dans ses placards. Et elle arrive à faire à chaque fois des gâteaux différents et de manière facile. Donc si jamais vous êtes intéressé de faire des gâteaux, allez voir toutes ces vidéos. À chaque fois vidéo, il y a une petite recette. Donc voilà, elle a pris ce moule-ci, donc c'est une marque turque. Et au niveau de la qualité, soi-disant, c'est vraiment le summum, quoi. Le gâteau, il n'y a pas besoin de mettre de matière grasse ou quoi que ce soit. Le gâteau colle pas, tout ça. Bref, elle a pris ça au prix de 150 dirhams. فيها 26 سنتيمتر. 26 سنتيمتر. خديت هذه عاوتاني وحده اخرى اللي جايه بحال هذا الشكل. هذه حتى هي راها معروفه حاليا اللي كتقلبوها وكديروا تخويو عليها مثلا الكناش من الفوق، وداك الكناش كيهبط لها هكذا من الجناب من هنايا، حيت ملي كتقلب كتجي على هذا الشكل بحال هكا. اوريو لي سينا فوتو كتجي هكا. حتى هي الصراحه مزيونه ونفس الهضره اللي قلت على هذيك بحال هذه. المهم بحال هكا كتجي. وبالنسبه لهذه الثمن ديالها كيدير حتى هي 150 درهم. Et du coup, pour finir cette vidéo, elle a pris ce dernier article, donc pareil, un moule, mais cette fois-ci, il est un peu plus haut. Et puis, il a une forme qui permet de faire couler, si vous voulez faire couler du coulis ou quoi que ce soit. Vous pouvez le faire glisser ici, ça rend vraiment joli. Et du coup, ça c'est pareil, c'est la même gamme que le précédent qu'on vous a présenté, pareil, marque turque, tout ça. Et c'est au même prix de 150 dirhams. بالنسبه لهذه البنات فيها هنايا الطول ديالها اللي من هنايا فيها 9.5 سنتيمتر، وبالنسبه للقطر ديالها المهم اولا هذا كامل ديالها فيها 23 سنتيمتر. بالنسبه للبنات اللي كيبغيو يعرفوا الكيك يعني واش كيجي كبير اولا كيجي صغير. صافي دونك صافي هنا وصلنا البنات للتالي ديال لا فيديو. On arrive ici à la fin de cette vidéo. غادي نخليكم. On va vous laisser. تنتلاقاو ان شاء الله الفيديو الجاي. Jusqu'à ce qu'on se retrouve dans une prochaine vidéo.
Vous allez nous manquer beaucoup. ما تنساوناش من لايكاتكم. N'oubliez pas de laisser vos petits likes. فوالا والتشجيعات كان ديالكم. فريمون ترجمه داكشي هو هذاك راه زعما باش نقول لك ترجمي كلمه بكلمه. بغيت نحكي معكم البنات. المهم هادو هما لي زاشا اللي خديت انا واللي خداتهم خالتي راني مشاركتهم معكم. هنا وصلت للتالي ديال لا فيديو. كنتمنى لا فيديو ديالي ونال الاعجاب ديالكم. شكرا بزاف للتتبع ديالكم. ما تنساوناش لايكاتكم واكيد البنات ما تنساوش انكم تمشيو عند اسماء شانيل. ما تنساوش تمشيو عند امل AGKY. غنخليها لكم تحت في صندوق الوصف وتواصلوا معاها تابوناو وشجعوها في القناه ديالها. وبيزو كبير عليكم. تتلاقاو ان شاء الله الفيديو الجاي. On arrive ici à la fin de cette vidéo, j'espère qu'elle vous aura plu, que vous avez passé un bon moment en notre compagnie. On a essayé de faire ça vraiment de manière spontanée et sympathique pour passer un bon moment et que ça change un petit peu de ce qu'on fait. Donc si jamais vous n'êtes pas abonné, je fais la même chose. Si jamais vous n'êtes pas abonné chez Asma, ma cousine, ça fait longtemps qu'elle a sa chaîne, tout ça. Elle a pas mal d'abonnés, tout ça, mais si jamais vous la connaissez pas, je vous invite à aller la voir. Elle fait des vidéos, par contre, elle, tous les jours. Rien à voir avec moi qui, pendant... Je peux pas paraître pendant une semaine. Elle est vraiment très rigoureuse. Ouais, très rigoureuse sur ses publications. Je vous invite à aller la voir. Elle est bonne vivante. Elle vous donne, si jamais vous avez la flemme de faire quelque chose, Allah, elle vous motive à vous lever, à aller le faire. Donc je vous invite à aller la voir. Pareil, je vous laisserai sa chaîne en barre d'infos. C'est Asma Channel tout simplement. Et puis je vous dis à très vite pour une prochaine vidéo. Et en attendant, prenez soin de vous. Ciao, ciao. Bye.